سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى خواتاتي تكونوا كلكم لاباس وبصحه جيده. المهم البنات، اختكم راني لابسه دابا لان غادا نهبطوا نتعشاو، ومن بعد غادا ندير واحد جيرو او واحد الدوره في السونتر فين كاين لوطيل، فين كاين البحر وهذا. المهم البنات، اش بغيت نقول لكم؟ شكرا بزاف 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 البنات اللي كيخليو لي اللايك. شكرا للناس اللي كيخليو لي الديزلايك. المهم الاهم من هادشي كلشي هو كاين التفاعل باللايك والديزلايك بحال اليوتيوب كيديروهم بحال ولكن بالنسبه لي انا كنبغي نعرف شحال ديال الناس كيبغيوني من خلال اللايكات، لان من خلال الديزلايك كتعرفي شحال من واحد كيكرهك، شحال من واحد ما كيبغيكش. ولكن اللايكات كتحسي واحد الاحساس زوين. حتى الديزلايك حتى هوايا كيحسسني بانني مهمه. علاش؟ لان هذاك اللي كيدير لك الديزلايك كيتسنى انت تلوحي الفيديو، لان الفيديو باقي ما شافوش. كيف ما كتلوحي الفيديو كيف ما كيدير الديزلايك، يعني راكي مهمه. المهم البنات، هذه بين قوسين. بالنسبه لواحد الاخت ضحكاتني، الله يضحكها والله يفرحها يا ربي يا ربي. قالت لي واش اختي انت حامله؟ لا اختيتي، انا ما حاملاش. انا بالعكس البنات راني ضعافيت، والله حتى ضعافيت. غير الكاميرا انا كنصور عن قرب. الكاميرا البنات راها كتبين الغلط، كتبين الواحد غليظ. ما تغركمش الكاميرا. الواحد تشوفوه فاس حاجه اخرى، وتشوفوه في الكاميرا حاجه وحده اخرى. المهم انا كنعترف الكريشه عندي البنات، ولكن هاد الايام نقصات شويه، ما بقاش كيف ما كانت. المهم الحمل ما كاين حتى شي حمل هاد الساعه هادي، ساعه اخرى الله اعلم. المهم البنات كنضحك معاكم. دابا ان شاء الله غادي كما قلت لكم غادي نمشيو نتعشاو ان شاء الله، ونضربوا دويره في الصوت. بطبيعه الحال بغيت نعرفكم على البلاصه اللي انا فيها، وبغيت نخرجكم معايا، بغيت نقربكم ليا اكثر واكثر. بطبيعه الحال فيديو ضروري ما تكون فيه شي حاجه ديال الاستفاده. اش بغيت نقول لكم البنات؟ واحد الاخت قالت لي نوال شاركي معايا هذا الزيوت وهذا للاعتناء بالشعر، لان البنت ديالها الشعر ديالها مكريبي. حتى انا اختي الشعر ديال بنتي، عندي بنتي الصغيره شعرها رطب، وبنتي الكبيره شعرها مكريبي وناشف. المهم انا ان شاء الله غير غادي نرجع للدار، غادي نوريك اختي الشامبوان والزيت باش كنغسل ليها شعرها. وانا ان شاء الله ناويه هاد المره باغا نمشي للفارماسيان وباغا ناخذ ليها واحد التريتمون اللي خاص بالشعر ديالها، لان مع هاد الصيف هذا الشعر زاد نشف ليها بزاف. المهم البنات غادي نوريكم البنات الكسيوه اللي لابسه، وهانتوما معايا. شوفوا البنات الكسوه دايره بحال هكا، ماشي هاد لي مونش ديالها ماشي طوال، غير قصارين حتى لهنايا. وفيها البنات هادي فيها بحال الهديبه من هنايا، بحال التنيه من هنايا. ومن قدام البنات من هنايا قصيره شويه، ما قصيرهش لي بزاف، قصيره. ومن هنايا واسعه، عرفتي فيها واحد الفورمه زوينه. وجايه من اللور وطويله، جايه من اللور وكطوال. من قدام قصيره شويه، ومن اللور طويله. كتجي واحد الفورمه زوينه. هذه البنات كنت خديتها من بريمارك البنات. وفيها الوريدات، شوفوا البنات الوريدات اللي فيها. المهم صيفيه خفيفه، وجاتني على الميزوره ديالي. بريمارك البنات كدير كسيوات زوينين، الفورمه ديالهم وكل شيء. المهم البنات يلا معايا باش نتعشاو.
المهم حبوباتي غادي نتعشى هو الاول عاد باش غادي نخرجوا. بغيت البنات نصور لكم البوفيه لانه طويل، واحد البوفيه ساعات عامره الناس كيمشيو ياكلوا حشومه نبقى نصور فيهم. هذا الانتي باستا البنات دائما كيديرون في هذاك البوفيه، كنوضوا حنايا نعزلوا داكشي اللي بغينا، الخضره الشلايض، هذاكشي انواع واشكال، فوكاتشا لي بيتزا وهذا. اما بالنسبه للبريمي البريمو سيكوندو كيجيبوه لينا همايا. البنات بغيت نهضر لكم على هذا الفندق. هذا الفندق هذا البنات انايا حنايا راحنا مخلصين الفطور والغدا والعشاء، يعني كلشي كومبليتو. بالنسبه للمنيو بحال دابا اليوم دايرين سباغيتي بالحوت، سباغيتي بالحوت. هذاك المنيو كيعطيو لينا دائما في الغداء. هذيك هي الورقه البنات كيكتبوا لينا الاختيارات، بحال دابا كيقولوا لنا اش بغيتو باستا كون بيشي، ولا الريزو كون بالخضره، ولا هذا انت حنا اللي كنختاروا. بعض المرات البنات كيكون البيشي كناخذوا، بعض المرات ما كيكونش البيشي، بعض المرات كيديروا المايالي الحلو داكشي ديالهم الدجاج. حنايا اللحم ما كناكلوش، يعني كنضطروا ناكلوا غير الفرماج كيعطيوه لينا. المهم انا عطيتكم واحد الفكره، لان كاين بزاف البنات كيبغيو يمشيو للفندق وما كيزعموش. بغيت هذاك الشيء واش كنصور لكم مره الماكله باش تشوفوا وتاخذوا واحد الفكره، واحد النظره على هاد الفنادق هادو. ماشي فوحان وماشي جوع وماشي هذا، وانما غير للاستفاده فقط يا خواتاتي الغاليات. المهم حبوباتي تعشينا وسالينا، واختكم خرجت انا وراجلي والدراري نضربوا دويره في السونطر. هنايا البنات دائما بالليل عاد عامر ما كينعسوا، حتى كيبقى كلشي حال حتى لوحده الليل، كلشي المحلات كلشي حال. جيت البنات نضرب دويره ناكلوا الجيلاطو مع الدراري وكيديروا السهرات وكلشي، دائما الموسيقى. جيت ناخذ البونبولوني، هاد المنطقه هذه مشهوره بهادو وبهاد الحلويات هادو، غادي نذوقوهم وهانتوما معايا. Vuole con cioccolato? Sì, si fa niente il cioccolato. Non mangiamo adesso, mangiamo quando andiamo lì. Vuole anche il cioccolato? Mi dai anche l'altra con cioccolato? Grazie. سمعوا البنات الموسيقى، دايرين هنايا واحد السهره، هنايا الناس كلهم برا كيتصنتوا الموسيقى. اجوا معايا نمزككم شويه معايا باش تحسوا بان بالاجواء بحال اللي معايا. ما كرهتكمش البنات تكونوا معايا كلكم. يلا البنات. تبارك الله عليها البنات، وخمسة وخميس علي ما عينتو زعما سبحان الله. هاد الغربيين هادو كيكونوا هذا زعما الناس كبارين في السن وهذا، وكيبقاو شباب وما تعطيش هذا بحال دابا هاد الكانطانتي هذا البنات راه تكون عنده شي 60 عام وتبارك الله عليه الشباب. ايوا خمسة وخميس عليها البنات لا ما قوستش عليه
لا لا لا، عيني زوينه بنات، عيني زوينه. المهم اختكم جينا هنايا الجيلاتيريا باش ناكلوا الجيلاتو. نتوما راه عارفين الدراري هاد البلاصه هادي بنات فنه بحال الشكل ديال المغرب. وليداتي غير شافوا، غير جينا في الليل وخرجنا وهذا، لان كيبقاو حالين حتى ل 12 وحده الليل والرواج والدنيا عامره. ما يقول لي ماما بحال ماروكو، قلت له ما بحال ماروكو. المهم البنات حنايا كنضربوا دويره في السونطخ، ومازال ما درتوش كله البنات، لان ولدي برزطني مع شاف واحد المحل كيبيعوا فيه الكراميل او الفانيد من الصباح، هو برزطنا من الصباح ويبكي والو بغيت الفانيد بغيت الفانيد. صافي البنات غنديروا لي خاطرو حتى الغدا ان شاء الله، عاد باش نضرب دويره على خاطري. وهذا المحل البنات اللي كيبيع هذا الكراميل اللي شوفوا كيفاش داير، بز منك واخا ما تكونيش باغا تشري الفريد تشري. شوفوا كيفاش دايرين بحال البرامل ودايرين فيه الفانيد انواع واشكال. كتاخدي الساكيتو ديالك وتعمري، كتاخدي زعما كتاخدي جوج من هذه 3 من هذه، المهم القياس ديالك وصافي. راه داير الكيلو. المهم خدينا البنات غير بزيقه، غير شويه ديال الكراميل اللي ب 10 اورو. المهم البنات ماشي مشكل، كما قلت لكم هاد الخراجات وهاد الشيء الواحد يفرح براسو مره في العام ماشي مشكل. راه جايه تماره وجايه صداع الراس وجايه المدرسه ايه والله صوب وصافي. المهم حبوباتي وصلنا للنهايه ديال الفيديو. كنتمنى بان الفيديو يكون عجبكم وما كانش ثقيل على القلب ديالكم، وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو اللي جاي. بوسه كبيره.